الزيارة ديال السيد العامل. ما شاء الله عليه، ما شاء الله عليه، السيد العامل رجل طيب واخلاق عاليه، ما شاء الله عليه. كنتمنى كيعطي واحد التحفيز كبير، وغير الكلام ديالو اللي كيهضر مع المواطنين، كيهضر مع الناس المسؤولين في ال centre، يعني كلام في المستوى وكيعطي واحد التحفيز كبير كبير بزاف. وانا مازال كنأكد، كنتمنى من الله زيارة لمنطقه الهراويين. السلام عليكم، معكم نهيلة الزاهر، المديرة المشرفة ديال المركز الاجتماعي مولاي رشيد لدعم تمدرس الأطفال في وضعية الإعاقة. المركز ديالنا كيتواجد في حي مولاي رشيد، قدام la fac ديال بنت آدم، اللي كنعاونوا فيه الدراري الصغار. اش كتبان لكم هذه المبادرة ديال هذه المؤسسة اللي دارت في عين مولاي رشيد؟ زوينة الحقيقه. السلام عليكم، بعدا ربيعة القمراسي، رئيسه جمعية التنمية الاجتماعية. انا في الحقيقة بهذه البادرة فرحت بزاف، جيت كضيفه، وما شاء الله على هاد ال centre، يعني وهاد الالتفاته اللي التفتوا لهاد الفئة اللي في وضعية اعاقه. في الحقيقة الالتفاته طيبه، كنتمنى من الله تعمم على جميع المناطق اللي كلشي في منطقة مولاي رشيد، لان في الحقيقة هاد الوليدات محرومين بابسط الحقوق ديالهم. وهذه واحد البادرة طيبة بزاف بزاف، ان فرحت انا من شفت ان يكون عندهم transport ويكونوا المهم بزاف د الحوايج. كاينه حتى المراقبه، كاين كلشي. كاينين تبارك الله على المؤطرين، تبارك الله على سيد المدير، السيدة المديره، ما شاء الله عليهم كاملين. وكنتمنوا، انا بدوري كنتمنى. كيفاش كتبان لك الزيارة ديال الزياره، اش يمكن تقول على الزيارة ديال السيد العامل؟ ما شاء الله عليه، ما شاء الله عليه، السيد العامل رجل طيب واخلاق عاليه، ما شاء الله عليه. كنتمنى كيعطي واحد التحفيز كبير، وغير الكلام ديالو اللي كيهضر مع المواطنين، كيهضر مع الناس المسؤولين في ال centre، يعني كلام في المستوى وكيعطي واحد التحفيز كبير كبير بزاف. وانا مازال كنأكد، كنتمنى من الله زيارة لمنطقه الهراويين. كنتمنى باش يكونوا les centres في المناطق الاخرى. كنتمنى من الله بحال هاد المبادرة تعمم بكل شيء بحال. بالنسبة لمنطقه الهرويين، بالنسبة لجميع المناطق. مولاي رشيد تكون بحال هذه البادره، في الحقيقة غتطلع بمولاي رشيد للاعلى. وهذه هي المتمنيات ديالنا ان شاء الله تعالى. هو هادشي اللي كنتمنى. تحياتنا. الله يوفقك. اعملوا like للفيديو واشتراك بالقناة.